الخوت، قبل ما نبداو الفيديو ديالنا كنبغي نقول لكم شكرا لكم بزاف، وكنبغي نقول لكم باللي الوقت اللي شد ليا هاد الفيديو هادي غير بين الكتابه ديالو والتصوير ديالو عشان نقول لكم قسما بالله كنحس بداري غادي تقسم. المهم كنتمنى من الله يعجبكم، واللي مازال ما مشتركش معايا في القناه يهبط لتحت يدير سبسكرايب ويفعل الجرس ويدير شي لايك باش يوصلوا الجديد. شكرا لكم ونبداو الفيديو ديالنا. الحياه مليئه بالمفاجآت، بعضها جيد وبعضها ليس جيد. بابلو إيميليو إسكوبار تزاد في 1 ديسمبر 1949 بكولومبيا، وكان هو أكبر مروج ومهرب مخدرات في العالم، وكان سياسي مؤسس وقائد منظمة كارتل ميديلين الإجرامية. وهاد كارتل ميديلين هي واحد المنظمة إجرامية كولومبية متخصصة في تهريب الكوكايين بين أمريكا الجنوبية والولايات المتحدة، وكاين المقر ديالها في مدينة ميديلين، وتطلق على اسم كارتل ميديلين في سنة 1986 من طرف جوج صحفيين كيشتغلوا في صحيفة ميامي هيرالد الأمريكية. تأسست هذه المنظمة من قبل أباطرة المخدرات. عرفتي غير ملي كتسمع كلمة أباطرة دير فيها اللي بغيتي، شي حاجة اللي بزاف. وهاد الأباطرة هما خوسي غونزالو رودريغيز والسي بابلو إسكوبار وكارلوس ليدر وواحد 3 الخوت اخرين اللي هما فابيو اوتشو فاسكيز وخورخي لويس اوتشو فاسكيز وخوان ديفيد اوتشو فاسكيز. وبدات النشاط ديالها الرئيسي بين عام 1970 و 1980 بكولومبيا وبوليفيا والهندوراس والبيرو والولايات المتحدة وحتى كندا وأوروبا. وسيطرت هذه المنظمة على نسبة 90% تقريبا من حصة السوق في الولايات المتحدة، وشي 80% من سوق الكوكايين في أوروبا. وكانت كارتل كولومبيا كتصدر واحد العدد كبير من أطنان الكوكايين كل أسبوع، وكانت الأرباح ديالها كتوصل حتى ل 420 مليون دولار في الأسبوع. وإلا بغينا نجمعوها نعم سيدي في الشهر جابت 1680 مليون دولار. وإلا بغينا نحولوها للدرهم المغربي ديالنا هو هذا الرقم اللي كتشوفوا فيه دابا لتحت: 1 3 4 4 0 0 0 وكمل من عندك. وتزاد في وسط واحد العائلة بسيطة عر على كتافو وبين على المهارات ديالو في العمل وهو صغير. بدات حياته الإجرامية في التهريب في أواخر الستينات، وفي بداية الثمانينات شارك في تسويق وإنتاج الماريخوانا والكوكايين للخارج. أسس عمي إسكوبار منظمة كارتل ميديلين من بعد ما شكل تحالفات مع غونزالو رودريغيز وكارلوس ليدر وخورخي لويس أوتشو. وكانت المنظمة في ذاك الوقت في قمة القوة ديالها من حيث الاحتكار والإنتاج واستهلاك الكوكايين، وسيطرات على أكثر من 80% من نسبة الإنتاج العالمي للمخدرات، وشي 75% تقريبا من سوق المخدرات في الولايات المتحدة. وفي خلال 10 سنين تمكنات من تعزيز الإمبراطورية الإجرامية ديالها، وخلاته يكون هو أقوى رجل في المافيا الكولومبية، وقدر باش يجمع واحد الثروة هائلة اللي كانت كتقدر ما بين 25 و 30 مليار دولار أمريكي، اللي كانت كتساوي تقريبا شي 54 مليار دولار أمريكي في سنة 2016. وهذا الشيء اللي خلاه يكون هو أغنى رجل في العالم لمدة 7 سنين متتالية. في بداية الثمانينات حاول إسكوبار باش يزين الصورة ديالو وسط المجتمع من خلال الأعمال الخيرية اللي كان كيدير، واستطاع باش يتوغل في مجال السياسة. في عام 1982 ضمن المقعد ديالو في مجلس النواب الكولومبي اللي كان كيشكل واحد الجزء من الحركة الليبرالية، ومن خلال المنصب ديالو السياسي كان مسؤول على بناء بعض المنازل وبعض الملاعب كرة القدم في غرب كولومبيا. واكتسب داك الأعمال اللي كان كيدير واحد الشعبية كبيرة من طرف داك السكان ديال داك المدن اللي كان كيزورها. في عام 1983 خسر المقعد ديالو بتوجيهات مباشرة من وزير العدل رودريغو لارا، من بعد ما نشرت صحيفة الاسبكتادور العديد من الأعمال الغير الشرعية اللي كان كيدير. وحيت عمي إسكوبار ما عندوش مع الضحك كلف شي وحدين من الرجال ديالو باش يقتلوه، كل من رودريغو لارا وزير العدل ومدير صحيفة الاسبكتادور غيرمو كانو إساسا. في سنة 1985
ظاهرة تجارة المخدرات بواحد الشكل كبير في كولومبيا. وهنا شعلات واحد الحرب ضد الحكومة وتسبات في قلق رئيس الحكومة الكولومبية انذاك بيليساريو بيتانكور، وقال بالله هو مستعد باش يتحارب معاهم وباش يسلمهم للولايات المتحدة. ولكن سيدي عمي راك كنتي غير كتخربق من الاخر. ومن بعد جوج محاولات ديال التفاوض واختطافات واغتيالات انتقائية لقضاة وموظفين عموميين، أعلنت كارتل ميديلين في عام 1989 بقيادة إسكوبار الحرب الشاملة ضد الدولة. وهنا نظم ومول واحد الشبكة واسعة من القتلة الأوفياء وقتلوا شخصيات رئيسية لمؤسسات وطنية، وحيث هما كانوا خدامين مع السي إسكوبار ما كانوش ضاربين الحساب لشي حاجة، ما كاين غضحل، وارتكبوا أعمال إجرامية أو أعمال إرهابية عشوائية باستخدام السيارات المفخخة في المدن الرئيسية للدولة. وهذا الشيء اللي زعزع الاستقرار الأمني ديالها وخلى السلطات الكولومبية كتركع أمام القتلة الأوفياء. في أواخر التسعينات كان أكثر مجرم مطلوب للعدالة، وكان هو المسؤول الرئيسي على اغتيال أكثر من 657 ضابط شرطة بين عام 1989 و 1993. كيف ما كانش عنده واحد المواجهة اللي شرسة ضد كارتل كالي والقوات الشبه عسكرية في ماغدالينا ميديو ولوبيبيس. من بعد ما تأسست الجمعية الوطنية التأسيسية في سنة 1991 واللي عطات الكولومبيا واحد دستور جديد اللي كيمنع المواطنين ديالها باش تسلمهم للولايات المتحدة. في ديك اللحظات قرر إسكوبار باش يقدم راسو للعدالة، ولكن بشرط ملي حكموا عليه يديوه للسجن لا كاتيدرال الفاخر. راه غير ملي كتسمع كلمة فاخر تخيل داكشي اللي بغيتي. ما عمر حليمة نساها مشى قديمة، وهو وسط الحبس تبتات عليه بعض الجرائم. هادشي اللي خلى الحكومة تقرر باش تحولوا من سجن الرفاهية لسجن ولاد الشعب، وهادشي اللي خلاه يخطط ويفكر من بعدها باش يهرب، واستغل الجزء الخلفي ديال السجن اللي ما كانش مراقب، وكانت وصمة عار على سلطة السجون في البلاد كاملة. هادشي اللي خلى السلطات الكولومبية تحزن وتكتف الجهود ديالها باش تلقى عليه القبض. من بعد 17 شهر ديال الملاحقة، ومن بعد 17 شهر ديال الشمارة، استطاعوا باش يلاحقوه بالرغم من انه هرب، ولكن قدروا باش يطلقوا عليه القرطاس وباش يقتلوه، وهنا سالات حياته. وهنا كنكون ساليت الفيديو ديالي الخوت، كنتمنى من الله يعجبكم. ما تنساوش كيف ما العاده شي لايك شي سبسكرايب وشي تعليق زوين باش نزيد فيديوهات اخرين ان شاء الله. سالا الفيديو ديالي، نتلاقاو في فيديو جديد، تهلاو.